Voilà البنات، هنا رايحة البنات رايحة لبابو مع مريم. Voilà نروحو نضربو دوره كاش ما كاين، خاصني شوية، خاصني صوالح من بابو نشريهم مع مريم، خاصها هكا des يبيعو فيه صوالح شابين كيما décoration. ها شينا بيغودي. بيغودي، شنو بيغودي؟ Bah ça. اي les rouleaux، حنا نقولوا في البلاد البنات les rouleaux هو بيغودي مع قلتها هي خيتي. هكاك شدي المفتاح تاع اللوطو. هيا البنات بسم الله نروحو، يا الله يا كريم. Non, t'es belle, t'es pas moche. قالت لك ma choucha elle est trop moche. Regardez, là, tu vois là, il y a un trou. ما كتزيدي مقسي منها الشعر، كثري الشعر. Non, j'aime pas quand il y a trop. Parce que après, ça me fait des boutons sur le front parce qu'il y a pas. Ma peau, elle respire pas en dessous. Ah bon? Mais oui. Ok, d'accord. هيا البنات بسم الله نروح نحوسو شوية. Bon نحوسو، خرجوا شوية معليش، خم والو. بيو في صواح شابين، خاصني هنايا المساسيك pince à nourrice تاع الحجابات. Voilà الدنيا كاع تودرهم لي اللي تديه تقيسه مع les épingles هذوك. وثاني خاصنا حاشاكم البنات اكرمكم الله، خاصني poubelle ان شاء الله، ونشوف كاش bricole خاصني تماك. D'accord، هاي قلت نديكم معايا نصوركم شوية هكا فيديو يكون ممتع، يكون فيه تنوع. Voilà الزينات تبقاو معايا. Voilà تشوفوا هنايا هاديك، قربي قربي هنايا، روحي هنا شوفي هذيك الشابة هادي، راني ديت وحده، هاي ça y est c'est bon c'est bon، شوفوا في الدار، في الدار يشوفوها. هاي صوري تحت منها. Et moi, j'ai pris ça. هاي بقيت هذيك البلاصة وري. Hein? بقيت هذيك البلاصة. Oh non, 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 non. شوفي وري الصحة، وري الكاميرا غاية مريم s'il te plaît. شوفوا البنات، شوفوا هادو شابين ثاني، ها شابين البنات هادو شوف. Moi, j'aime pas. Hein. T'aimes pas تيا انت كل يوم على بالي. هيا جيبي جيبي الصغير واحد مني. Et j'arrête la vidéo, maman. حط اختي فوقه، خصها ال support تاعها نحط فوقها. ها هو ال support تاعها وراك، خاصها ال support تاعها تحطي فوقها. شوفوا البنات هنايا صوالح شابين décoration. شوفوا هنايا تانيك، هنايا كاين هنايا الله نمضي يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق. تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق. فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. سئمت تكاليف الحياة ومن يعش حريصا على الدنيا يعيش على أرق. ولا تصحب المجنون حال جنونه وإن قلت إلا فالمصير إلى نفق. وصدق وصادق كل ذي صدق فما يفوز بفضل الله إلا الذي صدق. ويا ليت في الدنيا يكون شعارنا إلى الله نمضي يا هنيئا. Voilà البنات هنا كما كتشوفوا يعني دوره خفيفة، voilà حاجة خفيفة. ها تشوفوا décoration تاع مساكين، هاد décoration. Voilà لا كاين الناس اللي ماشي مساكين يشرو من بابو. مرايات شبيت لي، خاصني مرايات في الدار. شوفي عجبتني هذه البنات انايا، هذه عجبتني، شوف هذه bien. ها voilà vraiment لي هايلة هذه. شوف voilà الزينة تاهي. شوفوا مريم وراهي، شوفوا المكياج تاع بابو. يا درا مريم، ها مريم شي مكياج تاع بابو؟ شي مكياج تاع بابو تيا؟ Non. Jamais. تدي هكا des fois حاجة non ولا كيصوح شابين ها؟ كيما ال crayon تاع العين تدي هكا، بصح كيما نقول fond de teint les cils. Jamais de la vie. ها؟ Jamais de la vie. ولا عباك la marque des fois. La dernière fois, j'ai acheté mascara ici et j'ai eu les boutons en haut là. Ouais. Voilà. Donc, Ah je ouais? conseille personnellement. Après, faites ce que vous voulez. Genre blush et tout, on s'en fiche. Blush Parce que معليش. c'est de la poudre. C'est دواء بصح ال mascara, fond de teint, non. Ouais, truc liquide à éviter. C'est un conseil de tout temps. توتا, conseil de توتا قالت لك. D'accord. شوفوا بنات, voilà, ايوا ندي الاخر. هادو c'est des poubelles. Ah oui, non, ah si. Ah bon? Ah si, bah oui, poubelle. Ah oui, شحال دير؟ 40 اورو. اي على حالتها 40 اورو. Yeah, celle en plastique. تيري en plastique en plus. ها بغيتيها زجاج ou plastique? Ben non, en fer. En fer, non, نبغي بلاستيك خير. الكوبات الاخرى la vidéo. Je vais voir rideau كاين شي الكوزينه dépanner بيه بعد commander في انترنت خير عند امازون ولا يبيعوا ردويات شابين. ها هي البنات، شوفوا البنات، هذا شباب كاين une chambre ولا ها تشوفي مريم واخا تشوفي سمحي لي كيما هاد les poufs هادو نجمو نديرهم في الصالون هكا تكون عندك طابله ودير هكا يجمعوا فيهم. ها شابين هادو تانيك, non? هاي شحال يديروا هادو؟ Le prix 34 اورو، 35 اورو. قولي راه شابين. شوف هذا شحال يدير، هذا يدير 109 اورو. دنيا باغية واحد كيما في la chambre تاعها ديرها في ال coin هكا. Comme ça, tout pourra lire dessus. قالت tout peut lire dessus. تقري عليه مريم, bien sûr. Voilà. هذا شحال كوريتها لكم ولا لا البنات؟ راني عاقلة في اليوتيوب ولا في الفيسبوك؟ ما عقلتش. شوفوا والله ما عقلت، كنت مع الفيسبوك معاكم الزينات. Voilà، ها القشري كاع يقول عم بابا، ها عندك انا خاوي غادي يعمروه هنايا. هيا c'est bon شينا. عندك شابه هادي, c'est mignon, c'est beau, c'est beau ال sac مريم. Mignon, mignon. T'as vu ça? Ouais. هات les sacs شابي شوف. Non, c'est bon. Bon قاش ماشي شباب mais bon هكا زعما tu craques على حاجة un haut ولا معليش يلبسها الصيف ومن بعد ça y est عمك صامي يكبروا. شوفوا les ballerines, c'est trop mignon. شوفي هكا في عرس تكون معرسه هكا. شوفوا les sacs شابين pour une petite fille Moi, je هكا. préfère celui-là. Ah, tu préfères celui-là? C'est beau, hein, والله. شوفوا الصنادل وكاع. ايوا هذه هي. Voilà البنات، رانا خرجنا من البابو وقعدنا في واحد الساعة ندورو. Ça va يعني في الصوالح ملاح كاع تا مساكين يعني ماشي حاجة واو. اما جا شريت ماشي والو بنات، شريتهم، شريت les rideaux الكوزينه، شريت تانيك ملي مشات هذا. Bogo, Bogo. بوكو بوكو معاك سمتها لي. بوغو، بوكو. ندخل للدار نتقهوى. ايوا راكم معايا ان شاء الله. Je conseille le D'accord. goût fraise. واه البنات هاد الخرجه من الفطور bien sûr. راح نديرو ندخل للدار نتقهوى، ندير قهوة حليب مع الكاطو. مازال باقي كاطو العيد البنات، راه في ال congélateur ما كاش كاع لي كلاه. Bon مديتو كاع وما كاش لي بلاتي ما يكونش كاطو. هاد المقروض هادو صابلي كلاو غير صابلي تاع confiture هذا مكان وما الاخر قاعد كيما هكا. هي درتها في القوابس في ال congélateur. هي انا كبير تجي في خاطري خطره في العام تجي في خاطري هي نجبد هذيك الحبة تاع مقرود ولا بصح هما ياكلوا céréales. ها شوفوا شوف ياكلوا céréales ناس اللوطو ياكلوا céréales وياكلوا. Voilà هيا الزينات، روحوا للدار شرب قهوة حليب تحشيه ومن بعد نروحو نديرو الحشه وتكونوا معايا في الحشه ان شاء الله. OK الزينات، هاي هي راح نشري صوالح خصني. Déjà الاولى نشري الزيتون هذا مخلط، شري الحمص تاع كرانتيكا. ملي فات رمضان ما درتش كرانتيكا. Voilà البنات وهكا راقي حدايا هذا ماشي بعيد عليا، هذاك نبدا نروح له شوية بعيد. كنت كان في طريقي هذا كنت نجي عند ال boucher هذا. Voilà شي صوالح اللي خاصني. شوفوا البنات هاد الاخر عندها بزيت الزيتون، راه شي نديرها في القرعة فيها بوقال هكا تاع الزجاج bien sûr وندير فيه الزيتون. هيا كل صباح يضرب جوج حبات ثلاث حبات ça dépend. عندي خاصني paprika non piment fort عندي. خاصني piment doux نشرب هذا. انا عندكم شوفوا البنات هنا يبيعوا هذا spécial كسكس بصح انا jamais شريتها، jamais درتها في الكسكس. انا الكسكس نبغيه normal، الكسكس normal بلا هاد ال épices زيادة. راح ندير هاي الفلفله الحمراء piment هذا هو piquant هذا هو douce هو كاتبين في الاسبانوليه. شكون شوية تفهم شوية اسبانوليه. شوف راه احمر، راه غير الكاميرا يبان لك هكا بصح هو احمر. Voilà راه وين يقطع الفرق سموه. ها هي الزينات، ندخل للدار نتقهوى ومن بعد ندير الفطور العشاء plutôt. Voilà البنات، هنا بعد ما دخلنا تقهوي bien sûr كما قلت لكم راح نديرو العشاء البنات. Alors البنات العشاء راح ندير tacos maison، بصح الخبز ماشي maison، انا شريته. Voilà كاش نهار ندير لكم maison، بغيت نديرها في القناة بصح يعني وصفه قديمة عندها شحال درتها. كاش نهار نعاودها لكم هكا ان شاء الله. هذاك ال durum هذاك maison البنات. انا عندي شوية تاع الزيت، voilà راح نديرها هنا البنات. شوفوا شغل طاكوس تاع ذوق الشاورما، راح ندير فيه ذوق الشاورما، يجي vraiment هايل وبنين. هنايا عندي البنات راح نديرها بال poivrons. شوفوا كيما كنتو تشوفوا les poivrons نقيتهم، ها وين 3 couleurs، نقدروا نقيهم تانيك، نقطعهم plutôt نقيهم. Voilà ها ما وينا البصل، راح ندير البصل يتقلى وندير les poivrons يتقلاو مع شوية ملح وكاع. هيا من بعد نديرو الدجاج تاعنا. دوك تشوفوا الطريقة، راح ندير التابل تاع الشاورما تانيك ونديرو الطاكوس تاعنا، يعني حشا خفيف وبنين، نبدلو شوية على الكيكوطات كما نقولوا. Voilà ندير هنايا بصل، voilà انا البصل البنات عندي congelé يساعد، يعني تكوني مقلقة ولا يساعدك ما تضليش تنقي وتضلي تدمعي وتبكي. Alors هذا من الاحسن يساعد. Voilà هنايا نجيب انا نخليه يتقلى ونقطع les poivrons تاوعي هما وين البنات ونديرهم يتقلوا مع الملح. Voilà بدات تشوفوا هنايا بعد ما تقلى لي البصل شوية درت هذا les poivrons ومن بعد نديرو الدجاج تاعنا. راح نديرها بالدجاج bien sûr، ها تبغوا ديروا كفته كما تبغوا، انا راح نديرها بالدجاج escalopes de poulet قطعتهم هكا en cubes نتبلهم. Voilà خلينا شوية هكا ومن بعد ندير الدجاج. يحي voilà البنات كنت حد واحد يصور بنت ما صورتش. شوفوا البنات كنت حاسبه روحي نصور بصح ما كنتش نصور. Voilà ساعة وانا نهضر à la fin j'ai vérifié les vidéos ما كاش التتبيله درتهم معاكم تاع الشاورما. معليش شوفوا البنات نقول لكم يعني vite fait شدت في الدجاج كما شفتوا معايا. قليت يعني ماشي قليتهم طابو 100% les poivrons، غير شوية الدجاج تبلته شدت فيه البنات. Saladier قطعوا الدجاج تاعكم هكا، يعني شوفوا نقطع هكا en cubes كيما راكم تشوفوا ها وينه. درت فيه الدجاج، درت فيه التوابل، درت فيه التابل تاع الشاورما. الا عندك ما عندكش ديري غير تاع يعني التابل تاع الدجاج راه ينباع partout تاع الشاورما. درت فيه واحد التابل spécial تانيك الدجاج، درت فيه الكركم بابريكا اللي هو poivron rouge الفلفل العكري، درت فيه سكنجبير كركم، درت فيه شوية زعتر، نبغي انايا اللحم والدجاج فيهم الزعتر غير شوية زعتر. درت عصره ليمون، درت نص ملعقة موطارد، ودرت شوية تاع الزيت. Voilà هذه هي البنات، هذا ما درت وهذا ما كان les épices عاديين sauf زيدوا غير شاورما، وهذا ما كان épices تاع الدجاج، هذا ما كان عصا ليمون موطارد، وهذا ما كان و yaourt nature. راني نقول ها وينا yaourt nature البنات. Voilà هيا وتبلو خلوه de préférence يريح ساعة ولا ساعتين ولا كاع الليل ومن بعد قلوه. هذه هي البنات، سمحوا لي كنت حاب نصور معليش ça arrive كما نقول. ما نخليه ينقلى مليح ومن بعد نعمروا les tacos تاعنا البنات. OK انا هي مبلعه نخليه ينقلى مليح. هذه هي voilà الزينات. هنايا انا بديت ندير البنات، شوفوا معايا ها وينا c'est bon. هنايا راح ندير وحده قدامكم، يعني كي تبلعوها كيفاش راهي ساهله. Bon كاين الاخوات اللي يعرفوا، كاين الاخوات ما يعرفوش معليش. هنايا راح ندير ال sauce fromage البنات، cheddar، sauce cheddar عندي algérienne، samouraï، مايونيز، يعني اي صوص تفضلوها. Voilà كيما هكا تبغوا ديروا هريسه كيما هكا هنايا البنات كيما تبغوا. هنا راح ندير شوية تاع الدجاج كيما راكم تشوفوا. Voilà مع الخضرة ها وينا. هنا راح ندير هنا البنات هذه اختيارية، درت هنا cordon bleu تانيك de viande، تكون هنايا des fois يبيعوه de viande، تبغوا ديروا غير الدجاجة. Voilà ندير شوية تاع cordon bleu كيما هكا. Voilà راح ندير السلطة، ندير la tomate فوقها، لا avant بنات سمحولي ندير fromage. هنايا البنات راح ندير فروماج تاع les sandwichs هذا كيما هاك. تبغوا ديروا فريت ديروا فريت، كيما قلت لكم دابا سانكم كل واحد واش يبغي يدير في الساندويتش تاعه، هو حر. سلاطه، نبغي سلاطه هنايا مع الطوماطيس، même البصل الخضر تبغوا ديروا بصل خضر. راح نقطع la tomate البنات ونديرها تماك. voilà البنات هنايا نبلعه، درنا كلشي بسم الله. شوفوا البنات كي ندير له، ندير له كيما هكا، نبلعه مليح هكا. هنايا شوفوا معايا، هنايا ندير كيما هاك. voilà ساهل. voilà كيما هكا، كيما هكا، يعني بصباعي ندخله و c'est bon يجي عندنا كيما كتشوفوا. هنايا نديره في la machine ها هو، ونخليه يطيب. غندير واحد الثمرة ها هو البنات، شوفوا معايا ها هو شو كيجي. هذه هي. voilà البنات دوك نكمل كاع الاخر تاعي. كاين لهم الزيتون، بغاو الزيتون ها هو مخلط، واحد جاي يبغيك، واحد حر في الساندويتش تاعه. voilà هذه هي البنات، هاي خليه انا غير يمكن باقي لي deux sandwichs ونكمل c'est bon. voilà البنات شوفوا راني كملت صاي، بقى لي واحد تاني. شوفوا هذا هو، شوفوا اش جايتكم في الجنة البنات، سمحوا لي راه وجهي هايل تاع برا وصاي. كاش نعاد لكم يعني الدروم هذا تاع الدار ان شاء الله. راني درتها في القناة البنات، هذا تاع خاطره بصح يعني وصفات تقدم. voilà الزينات دوك نكمل، وهذه هي الزينات c'est bon. la journée تاعي كملت كما راكم تشوفوا.